15 درهم اصاحبي، شحال فيها؟ 2 كيلو. عيب كاع دير، عيب انك انت دير 15 درهم، دير لها 20 درهم ماشي مشكل، تبقى فيك 5 دراهم زعما. السيد démarrer الطوموبيل يتم غادي عندك على 15 درهم، يلا المازوت يدور في les injecteurs، يدور في الموتور، سميتو تحرك الزيت، غادي على 300 ريال، تعطيك خاطرك بحال ما كتهز تعطيه 300 ريال، دير 20 درهم بعدا، ماشي 20 ديال هذاك، 10 دراهم ديال السيد و10 دراهم ديال الطوموبيل، وراه غادي موصلك. شوف نتوما شحال، واش 4 واش 3 واش 2، 15 درهم. ولكن راه الغريب في الامر انني دخلت واحد ال groupe ديال inDrive بالصدفه، لقيت واحد كيسول، قال لهم راه باغي نخرج طوموبيل جديدة باش تنصحوني، شو واحد النصيحة اللي غادي يعطيه. ماشي قال لي شوف فلان، يعني شوف يعني ال client شحال عندهم من نجمه، وشوف شحال بعيد منك، وشوف شحال من كورسه عنده، وشوف فين غادي، وشوف الثمن، وشوف هذيك البلاصة واش غترجع لها خاوي ولا غترجع عامر. يعني مثلا انت في المحمدية غتمشي مثلا سيدي موسى بن مجدوب ولا سيدي موسى بن علي ولا ما عرفت فين هذوك البلايص، فهمتيني؟ شوف انت واش غترجع خاوي ولا غترجع عامر، ماشي تما راه غترجع خاوي، راه باينة، من غير ال week-end لا تصادفتي مع شي عائلة جاية ولا هذا. اش قال لي هو؟ قال ليه شري طوموبيل وشد غير حاجة وحده، قال لي لا تحدي معاها، قال لي تشد التليفون ما تعلقوش، قال لي ما تعلقوش في الطوموبيل، قال لي شدو حطو حدا رجليك، بين رجليك، اول حاجة. قال لي ثاني حاجة ملي يركب معاك ال client قول لي الله يرحم الوالدين، لا سولوك البوليس قول لهم هذا راه inDrive، ما تقولش لهم هذا راه inDrive، صافي جوج وصيات. يعني هز طلع لك هز. هاد النوع هو اللي خارج علينا حنا، هو اللي خارج علينا حنا، هو اللي خارج على المغرب كامل هاد النوع، حيت هاد النوع كتلقاه في اي domaine. انا صراحة جاوبته. قلت لي ما فاهم والو، قلت لي ما انت كيف، قلت لي واش المشكل، قلت لي واش ها هي شوف بحال دابا 13 درهم داون عليه. قلت لي راه المشكل ماشي هو في تعلق التليفون ولا تحطو حداك ولا ما تهزوش معاك ولا ال barrage، المشكل هو خاصك تعرف كيفاش تخدم، راه كاين خاصك تعرف كيفاش تحسب الحساب، تحسب انني انا جالس في هاد البلاصة هادي، واحد ها هو مبلاصي ورايا مثلا، واحد مبلاصي قدامي، ملي غطلع الكورسه ديال انا جالس في الظل دابا، جالس في واحد الضليله هادي مبلاصي ياك، انا غطلع لي واحد الكورسه 12 درهم، ما غاديش نقبلها، ما غاديش نتسوق ليها، ما غاديش نشوفها، ما نقدرش نشوف حتى شحال فيها من سميت. بغيت نجبد، لا باقي نداوي عليها، بغيت نكليكي نشوف غير والو مشات. نشوف هادي تركت بنادم 50 درهم بحال ما بانت لي الجنة. عقلو ولا سكريني هادي اش قلنا؟ بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وما خلوكش تسكرينيها، سبحان الله العظيم. قلت ليه واش انت دابا، قلت ليه واش عارف اشنا هو الحساب، واش عارف كيفاش تخدم ولا غير داوي؟ قلت ليه يا صاحبي راه خاصك تشوف المسافة بينك وبين هذاك السيد اللي بالزرق اللي inDrive ما كتخلصك عليها ما والو، خاصك تشوف بعدا واش قريب لك هي الاولى هذه، لا في حال قررتي انك ديه من غير النجوم النجمات وشحال من كورسا وسميتو. قلت ليه خاصك تشوف المسافة اللي بعيد عليك شحال، والمسافة هو اللي غادي يمشي ليها شحال. انت غتضرب حسابك وغتنقص منه واحد 12.48، هو راه ما عارفش النسبة ديال الاقتطاع ديال 12.48، ما عارفهاش، هو ما عارفهاش، كيقول لك ما على بالوش ان inDrive كتقتطع عليه واحد، هو كيسحب هاد 100 درهم اللي غادي يشد غيديرها في جيبو صافي، هادشي اللي كاين. قلت ليه كتنقص منه واحد 12.48%، قلت ليه كتزيد على ذلك ما تبقى لك، قلت ليه كتزيد عليه consommation ديال المازوت، كتحيد الثمن ديالو شحال كليتي، وكتحيد انت العيبات ديالك، العيبات ديال الطوموبيل والعيبات ديالك انت. الطوموبيل راه فيها البنوات، فيها ال plaquettes، فيها الزيت، فيها الموتوسورات، فيها les silentblocs، فيها الروتيلات، وفيها روينه كحلة. كنتي عند ال mécanicien. غادي يجبد لك شي حوايج ما غتفهم فيهم حتى حاجه، تقول علاش انا كنت كنهز ب 12 درهم، 13 درهم. راه هادشي اللي كاين في inDrive. الخدمة حسب الحساب معلم. اجي طلع لك طن، كبس طن، وراك زين طن. انا هزيت عباد الله، كيجيوك شوف شحال هز من واحد صافي. المهم عنده هو ما يرجعش خاوي. ها هز مع البشر وراجع وعند بالو خدام. ملي commentit لي انا كتبت لي، يعني من رديت عليه راه سكت، نقز واحد قال لي راه هادو هما اللي خرجوا علينا. قلت لي راه فعلا هادو هما اللي خرجوا علينا، هادو هما اللي عندهم باواتهم كيعطيهم المازوت. اللي عنده شي عمو عنده شي رموك ولا عنده شي حاجة كيمشي كيسبيري ليه واحد البرميل ديال المازوت ويخوي ليه في الطوموبيل ويقول يلاه دور صافي. هو كيبقى يجري، كيخدم غير على الاقتطاعات ديال ال inDrive، كيخدمش على المازوت وكيبدا يشحن في عباد الله. ها لا سيروا هزوا عباد الله، سيروا ديروا، سيروا فعلوا. الخدمة ماشي هكاك اصاحبي، خدمة ماشي هكاك، خدمة بالحساب. الصباح طلعت لي كورسه من البرنوسي عندي ال screen ديالها، من البرنوسي للمحمديه 30 درهم ياك. ضربت لها الحساب لقيتها درهم فاصلة 50 باش غتمشي حتى الكيلو. الطوموبيله تاكل لك واحد 16 ريال، غتبقى لك حتى واحد 12 ريال، 12 ريال في الكيلو، يعني 11 كيلو غتبقى لك شي 140 ريال غديرها في جيبك. ما شفتي لا البنوات، ما شفتي لا سميتو لا زيت لا والو. 11 كيلو راه ما ساهلاش اصاحبي. عندي واحد الورقة ديال جربت انايا دابا، شفت واحد trajet كنديرو ب 35 درهم. دابا كنت نجربو نشوف هو نيت واش باقي. علاش؟ حيت هذا مشى مليوح في واحد القنت، Alliance ديال اللويزيه مليوحه في واحد القنت، يعني مستحيل ترجع معاك شي واحد، نادرا لا تلاقيتي مع شي واحد وغتجيبو. دابا راه تقريبا انا جربت مع ديك الثلاثة، دابا راه الرابعة القسم طلعت لي انها 22 درهم، من 35 درهم ل 22 درهم. مشكل والله حتى مشكل والله. هذاك ال trajet 35 درهم، وكنت كنفكر كنشد بعض المرات كورسه وكنقول واش هذا واش رد معايا شي واحد ولا لا، وفعلا بعض المرات كنرجع خاوي وما كنبقاش نمشي ليه. دابا داروا لك 22 درهم. inDrive داروا واحد ال système ملي كتحس بنادم انه باغي يدير شي وقفه ولا شي كيحتج ولا شي حاجة ولا هذا، كيهبطوا لك الثمن للارض، كيبغيو يفقسوك، كيبغيو يعصبوك، كيبغيو يفقسوك، كيقولك زعما انت غدير فيها مريقل، احنا غنوركو على هذاك الثمن، ما عجبكش زيد. دابا هما شكون اللي خدام معاهم مع inDrive؟ حتى هاد المغاربة عندنا صاحبي واش كيديروا بالحضيره؟ واه يا خويا. ودابا حاشاكم غير عطس، غير درتها واحد كلينيكس، حتى واحد لقيتو كيشوف فيا متبعني بعيني وقاف وقع حاضيني. علاش نعطس؟ علاش انا نعطس وندير كلينيكس؟ علاش؟ هو يعرف علاش. وقف بقى كيتلافت فيا، سبحان الله العظيم اصاحبي. عطسي ما علينا، ماشي هذا هو موضوعنا. ملي كتشوف inDrive بنادم بغا يحتج ولا هذا كتتورك عليك، تهبطك الارض، كتقول لك زيد. دابا هما مع من خدامين؟ خدامين اصحاب يعني العقول الضعيفة. كتبان لي كورسه بحال هادي مثلا، انا كليكي عليها، انا كليكيت عليها هي مشات، انا عرفتها غتمشي، عرفتها مشات اصلا. شوف راه هي راه سبقوا ال système، ها هي باقا كتطلع، مشات وباقا كتطلع، ومطلعين ملصقين لك زعما انت 140 درهم، ها هي راه زعما راه كاين ما يدار، فهمتي؟ كاين ما يدار. دابا اللي باقي خدامين معاه هو هذاك مسكين اللي يلاه داخل ال domaine، باقي ما عارف والو، باقي ما عارف حتى شي حاجة. كتبقى خدام مع هاد الفئة، ملي كتعيق كتبان فئة اخرى هي اللي خدامه معاهم inDrive، حتى غتوصل لواحد ال génération، غتوصل لهاد inDrive غتلقى انها وصلات يعني بحال عمل تطوعي، يعني غتجي غتهز هاد الناس وتوصلهم في سبيل الله، صافي غيخلص لك المازوت فقط. بحال هكا. ما دابا inDrive غدير واحد الحساب، حيت دابا هاد الحساب ديال inDrive هو بالنص. بحال دابا 19 درهم هي 10 دراهم بينه وبين المازوت، وانت كتبقى لك 10 دراهم. يعني هادشي اللي غتولي دير لك دابا، غتولي تحسب لك المازوت فقط. يعني هاد 139 درهم ومختار راحه، غتولي مثلا النص ديالها، تقدر تولي 1000 ريال كاع. ديك 1000 ريال غديرها مازوت، غدي السيد غيولي عمل تطوعي، ما غتبقاش خدمه. انا علاش كنقول لكم خدمه؟ راه كاينين الناس كنعرفهم بوليداتهم وراه خدامين، راه انا منهم، راه خدامين بهذا الشيء هذا. راه كينوض واحد ما فاهم والو، ما فاهم حتى وزه، كينوض كيبدا يتسابق. ها ختنا قبيلة كانت دايرة 13، هي طلعتها 19. مالك من الاول ما ديري 19؟ علاش دايرة 13؟ شو دابا هادي دارت ولصقوا ليا هنا، سيري حيد. وحتى هذاك اللي كيركب في inDrive راه حشومه وعيب اصاحبي دير بحال هاد الشكل، 14، 12، 13، اهانه صاحبي، حشومه. نديرو كاع انت يا سيدي عندك بحال دابا هذا راه 2 و300، قول 3 كيلو ياك، عاد بالك انت مخلص 15 درهم، راه هاد 14 غنقصو منها 12.48، وشحال بقى لك اصاحبي؟ سيد نديماري première، deuxième، السلام عليكم السلام، طالع راكب ما غادي نوصلك، هبط لي الزاج خويا، طلع لي الزاج، الماله نعمرها معمرة سلعه وغادي 14 درهم. صاحبي راه خدامين، راه عندهم اسر خدامين عليها. راه كل واحد وشنو تابعو، راه الله يحسن العون. راه كاين اللي كاري دار، كاين اللي كاري طوموبيل، كاين اللي كاري الدار والطوموبيل والمصاريف ديال المدرسة ديال الدراري ديال وبنادم اصاحبي راه خدام. حشومه انت تجي تضحك عليه بواحد 14 درهم ولا 13 درهم. سير اصاحبي شد طاكسي، شد طاكسي وسير inDrive، دوي معاه فوق على الاقل فوق 20 درهم. يعني هذاك ال trajet ديال 14 ديال واخا ما عطيناك 14، ماشي تنقص اصاحبي، ديما زيد وصل 20 درهم. وانت راه واحد صاحبك، ها واحد صاحبك غتقول لي ديني لكازا مثلا، غادي يقول خويا دير لي المازوت، انت غتحشم وغدير 100 درهم ديال المازوت، وفي inDrive كديروا 40 درهم باغي تمشيو لكازا. راه حتى هو بشر، حتى هو عنده مسؤوليات. 14 درهم ماشي كيما حتى قهوه. هادشي ما كيعجبش صراحة والله. انت اللي باغي يلاه تبدا في inDrive، الله يرضي عليك، يلاه تقول بسم الله ياك، ما تفكر لا في barrage، ما تفكر لا في بوليس، لا في حتى شي حاجه. اهم حاجة انك تخدم بالعز ديالك وتخدم بالقيمة ديالك. راه حيت ملي انت كتمشي عند واحد ولا وحده كتمشي عندها ب 14 درهم باش تمشي تهزها، راه كطيح من الشخصية ديالك، راه كتبين راسك انك انت محتاج لهذيك 14 ولا 12 درهم. ديما طلع لك شي كورسه ما تحشمش، طلع الثمن. راه عندك طوموبيل ديالك وانت راك غادي مسخر. شوف انت، شوف بحال دابا هذا اللي غاي accepter ما عارف والو، اندلس اندلس، هذه تخربيقه، الشيء هذه تخربيقه، اما قبلو هذه تخربيقه، هذه ما ندوش عليها شي والو والو. طلع لك حمك غير 2 مترو ب 12 درهم، انا ننصحك كاع ما تمشيش لها، حيت هذاك ثمن الطاكسي، خليه للطاكسي. اسيدي ملي تجيني بحال هادي مثلا، لا خلوني نحسبها لك. بحال دابا هادي فيها 6 كيلو و 300، 21 درهم. اش غنديرو؟ غنديرو 21 درهم، غادي نقصو منها 12.48 الضريبة ديال الدوله، تساوي هذه هي 18. هذا هو الثمن ديالك انت من غير الاقتطاعات. لكن هذا الثمن هذا دابا هذا في اقتطاع ديال المازوت وديالك نتايا ياك. غادي نقسموها على 6، قلنا 6 كيلو، 6.300. 2.91 درهم، ما كاملاش حتى 3 دراهم. كاين اللي غتبان ليه مزيانه، ولكن لا، هذه راه خاصها تكون هنا 5 دراهم. هنا بلاصة 2.90 خاصها تكون 5 دراهم، حيت وسط المدينة راه كاين الزحام، كاين ستوبات، كاين risque انك شي واحد يدخل فيك، الله يستر، risque ديال البوليس. ها انت وسط المدينة غتهز واحد، يقدر يقنع لك شي بوليس يعطيك في شي بلاصة اخرى. Le risque بزاف، l'embouteillage في المحمدية دابا راه كل اصلاح، راكم عارفين. ماشي تبان لك 2.90 تقول صافي. راه حيد من المازوت حتى هي هاد 18 درهم هادي، حيد من المازوت. الا كنتي تغضرب واحد 6 كيلو وغترجع خاوي مثلا، شحال درتي فيها؟ 12 كيلو، شحال درتي فيها ديال المازوت؟ ديروا 10 دراهم مزيانه. شحال بقات لك؟ بقات لك 8 دراهم. هاد الجري كامل 8 دراهم. دير ديك 10 دراهم اللي قلت لك هنا، دير فيها نتايا، دير فيها مازوت، دير فيها زيت، دير فيها اصلاح ديال الطوموبيل، حيت ما يمكنش الطوموبيل. راه عندك les charges في الاخر ديال العام، راه عندك les charges، راه عندك ضريبه، عندك l'assurance، عندك la visite، عندك بنوات، عندك الفيدونجات. تقدر تصادف لك مع الكروا ومع هادشي. وانا متاكد ان الكروا كتبدل في كنتي خدام في inDrive راه كتبدلها من 6 شهور ل 6 شهور، يعني في العام غتجيك كروا، تجيك غتعول على ال vidange ديالك. الا كانت شي داسيا ولا شي حاجه، قول شي 1000 درهم. راه هادشي كامل جمعتيه راه واحد 5000 درهم. و inDrive فين كتحرك؟ راه كتحركها في الصيف. واش تخدم 7 8 9 وتربع يدك؟ واش تجمع فيهم 5000 درهم وتحط ال inDrive، تحط الاصلاح ديال الطوموبيل والوريقات ديال الطوموبيل؟ راه هادو اللي خدامين بدرهم ونص، 2 دراهم، يعني قل من 4 دراهم ولا قل من 3 دراهم، راه غتوصل واحد الوقيته راه غتندم الندم الشديد. رانا كنقول لك والله تتندم. من الاول بدا ناضي. انت بغيتي تخدم، خدم، كاين ما يدار، ماشي ما كاينش ما يدار، ولكن خدم ناضي، خدم بالعز ديالك. ماشي تبان لك كورسه طنطلع عليها باش ما دارت درهم، 10 ريال، ها كتحفظ من الاول. انا عطيتك دابا الحساب ها هو. الحساب فيه 10.40، هذه ديال التطبيق، 2.8 ديال الدولة، كمجموع 12.48. هذا ديما الثمن اللي كيتافيش عندك، كيطلع عندك في الاول، نقص منه يعني 12.48%. هذاك اللي كيشيط قسموا على ال kilométrage، بلا ما تقسموا على، يعني بلا ما تحسبوا على هذا الزرق، هذا الزرق اللي كيطلع لك، هذاك ديالك. هذاك حتى خصك لقيتي كيفاش تدخليه، دخليه مع الخضر مثلا. الى شوف، الله يرزقنا معكم الصبر وصافي. حنا بغينا نشرحوا للناس. بحال دابا هاد 5 كيلو بالخضر هذيك خلصك فيها inDrive، هادي 4 كيلو فاصلة 6 مسؤول عليها انت، كتمشي انت يدبر راسك، ما كيحسبهاش هو، هو ديما حاسبك هادي اللي بالخضر. متفقين؟ راه الا مشيتي نتايا ضربتي، هو 4 5 6 وانت 4 6، راه نفس المسافة، يعني غتمشي عنده انت ضيع، انت ضيع خاسر 100%. غير une fois انت غير ضرب هاد 4 كيلو فاصلة 6 راك غادي في الهلاك خاسر. وكاين يعني كاين اللي كي accepter. علاش؟ انا كنتيستي بعض المرات، كنجرب، كنشوف، كندير كورسه، كيطلعوا لي الناس اللي هما بعادين عليا بنص ساعه، بعادين عليا بربع ساعه، وباغيين يجوا عندي. يعني ملي كيقول لك بعيد عليك بربع ساعه، واخا 11 دقيقه، راه نديرو لها، حنا نديرو لها ب 5 كيلو وباغي يجي عندي. وانا كنلونسي كورسات غير هما صغار، راه test، ماشي غنمشي معاه، لا، غادي نشوف الناس واش كاين واحد، واش بداو يفيقوا، يعيقوا شوية ولا باقي ما كاين والو. استغفر الله. 2.200 ب13. سبحان الله العظيم، الدل شي inDrive طاع ليه الدل، وبنادم اللي بقاو دابا خدامين صراحه، اللي كيخدموا باقل ثمن، والله الا راكم مدلولين اصاحبي، مدلولين وليتونا حتى حنا معاكم. لا يعقل انك تمشي عند واحد ال client، فهمتيني، كتمشي عند واحد ال client كتلقى مثلا هما اكثر من خمسة الناس ولا اكثر من اربعة الناس، كتجي عنده كتقول له خويا راه ما غاديش نوصلك. كيقول علاش؟ والسيد اللي جابنا مالو جابنا؟ دير راسك انت بلاصتو. يعني انا ما مزيانش، انا ما بغيتش نديك، انا تكبرت عليك، انا ما بغيتش نديكم. يعني هو جابهم، داهم واحد مطنق، داهم بسته، خاصني انا مفروض عليا انني نردهم بسته. انا ما كنقول ليه لا، كيقول لي واه جابني السيك، كنقول خويا عيط ليه يجي يردك، صافي. انا ما فهمتش انا كيفاش كيديروا لهاد الستة وهاد خمسه، وكيفاش يا خويا كيخشوا في هذيك الطوموبيل، ما عرفتش كيفاش الطوموبيل كطول عندكم. راه صاحبي راه automatiquement من غير يركبوا لك ربعه اللور وخمسة اللور وواحد القدام. تخيل معايا خمسة اللور وواحد القدام وانت هو السابع، خارق القانون. اول حاجة inDrive عطيك ربعه وانت هسه. دابا تخيل دابا حنا نديروها بحال هكا، نشوفوها كنظره الطوموبيل كي غتبان لك الحالة ديالها، غتبان لك مهوده الارض، بنوات واكلين، ضربتي في شي حفره الجانطه مشات، pneu كيولي قريب هابط، موتو كيبقى ديما ديما هكاك كيتفرقوا ويخرج منهم الزيت، مشاو الله يعاونهم الله يرحمهم. سميتو اللوسيو اللور يقدر يبقى الديكالا يعواج. الطوموبيل عندها حتى هي واحد السعة ديالها كتهز، راه ماشي صاحبي حيت ها طوموبيل حيت كاين فنان فين كيتخشى صافي هي راه كتهز، راه عندها حتى واحد قوة التحمل. راه واحد القدام وحنا نديرو عطيناكم اربعه، واحد القدام وثلاثة اللور، دير حتى اربعة كاع، عائله، السيد ومراته ووليداتو، ماشي اربعة الحترف كل واحد قداش ومخشيين تا هما ويدكو. كنلقى صاحبي بعض المرات دراري شباب اصاحبي هما هادو تحشم تدوي معاهم اصاحبي، ومخشيين تا هما وتزاحموا. ديروا صاحبي جوج جوج، ولا ديك الكورسه ديال 20 دوبلوها، ديروا 10 دراهم الواحد، هابطين ال parc تدوروا وتعيقوا على بنادم وهذاك، ديروا واحد الثمن اللي هو زوين، ماشي نتوما مكورسه فيها ملونسيا واحد كتجي كتلقى اربعة صاحبي رجال هما هادو، واحد فيه 85 كيلو 90 كيلو، وضرب انت في اربعة شحال جات الطوموبيل. والله حتى راه الاستهلاك كيزيد عاوتاني، حاجة غادي متقله، ماشي غادي خفيف، ماشي غادي واحد ال client ولا واحد الكليانه ولا هذا، غادي واحد الثمن زوين، حتى كنت غادي بقيمة ديالك، وحتى داك الشخص كيشوفك واحد الشوفه ديال الاحترام والتقدير. لا وحده راه هزيتها من مرجان وباغا تمشي لهذيك اقامه نور اللي كاينه في لويزيه، دايرة هي ما عرفتش 33، دايرة شي 25 27 ولا 25، قالت لي انا 37 وهي تقبلني. مشيت عندها وهي جبد ليا قالت لي خويا هاك تخلص. شوف قلت لها اختي شحال عندك في الكورسه؟ قالت لي راه هادشي اللي بغيت نسولك عليه. شوف قلت لها شنو بغيتي تسوليني؟ مرحبا. قالت لي ما عرفت علاش باغا الدراسة ما فاهمه والو. قالت لي ما عرفت علاش انا كنطلب كندير الثمن وملي كيجي واحد كيطلب لي الثمن. قلت لها بلاتي نتفاهموا، قلت لها كاين فرق بانك واحد اكسبتاك بواحد الثمن وجات لعندك وقال لك اختي غتزيديني، وكاين فرق بانك انت كتبتي واحد الثمن والسيد رد عليك بواحد الثمن وقبلتيه. قلت لها كيف الحالة ديالي انا؟ قلت لها شحال درتي؟ قالت لي واقيلا شي 25. المهم محمر. قلت لها تما شحال؟ قالت لي 37. عطاتني 50 درهم، عطيتها 10 دراهم، بغيت نزيدها واحد هذيك 3 دراهم، قالت لي لا صافي ماشي مشكل. بقات بحال انا غادي ب 40 درهم، ولكن راه ال trajet راه هو هذاك. حيت دابا inDrive فيه التحرميات، حيت دابا هذيك نور ومرجان بحال اللي جيت تشوف كنظره كيبان لك متقاربين، كيبان لك يعني مرجان قريب l'autoroute ونور الفوق، كيحسب لك واحد الحساب ما غتفهموش نتايا، وكي كدير Waze كيبدا يكسر لك يقول لك لا سير من هنا ودور من هنا وطلع من هنا، ملي كتجيك تضرب total كتلقاها هي هذيك مقاده. قلت لها اختي راه هذا هو الثمن اللي خصو يكون. قالت لي اخويا لا ماشي مشكل، وفعلا نيت وهذا، السيدة متفاهمه فهمتيني، عارفه شنو كاين، غادي بها وغادي مع الوليدات وهذا، هي هذيك. راه جيت تحسبها الا بغاتي تمشي في الطاكسي راه ما افيرمو ولا غطلع عليها غالية مضوبله كاع، وما غاديش يوصلها حتى الباب. ملي قلت لها هكا، قالت لي، قلت لها هذا المشكل هذا واش كيوقع معاك ديما؟ قالت لي لا، غير مرة مره، يعني غير مرة مرة كيطلع لها واحد كيطلب الثمن، وهي راه عندها les courses، راه عندها ما عرفتش 60 ولا ما عرفتش شحال اللي عندها. عارفه السيدة شنو كدير، راه ماشي يلاه حتى هي فهمتيني، عارفه اش طالع عليها الثمن و acceptاتني وعاطيني الفلوس. كتسحبني انا ما شفتش هذيك 37 ورديت لها غير الصرف ديال 25 مثلا. ماشي جيت وزدت الثمن، انا راه حسبت وعطيتها، كتبت لها 40، عطاوني 37، كتبت لها 37، حيت في ال normal خصها تمشي ب 37، 40، 35، كاع ديروا حنا 35 مزيان، ماشي هي 25. شحال ناقص عليك؟ انا دابا ولات بحال دابا 15 درهم انا كنت غنضيع فيها. انا شديت، شكون اللي صادق علي l'affaire؟ هو inDrive، كياخذ ال commission ديالو اللي هي 12.48% اللي كتقطع لك من كل كورسه، كياخذها وكيدور مع الدوره، كيخليك انت منك لل client تقاتل معاه، تضارب معاه حياتك. يعني طلعتي السوق هو اللي رابح، مشيتي بهذاك الثمن راه هو اللي رابح، هو راه رابح معاك، رابح معاك كيف ما درتي. شي كورسات اللي كنمشي انا كنلغي فيهم الكورسه، ما نكذبش عليكم، وكان عندي العيبات ديالي انا كيفاش كان، فهمتي، ما غاديش يكشفني واخا يطير ونقز، حيت انا قلت ليه انت ما تعرفش هذا الشيء. كورسه ملي كان مثلا داير لها هو مثلا 60، هو مثلا غادي يمشي، خصو يمشي بشي 120 مثلا، ملي كنعطيه 120 كيقبلني، كنمشي عنده كن annuler la course ديالي حلالا طيبا، حيت انا تفاوضت معاه عليها. انت inDrive شديتي هبطتي الثمن، درتي لهذاك الراكب خاطرو، شديتي السائق قمطتيه، وملي انت ديما مع الرابحه، وملي نمشي انا نبغي نوصل داك السيد بهذاك الثمن اللي هو طالع ياك، نولي انا ما مزيانش في نظره، هو اللي غادي واللي هو مقصح في جيبو ياك، انا ضربت ثمن وانت رابح ال commission ديالك، مريق انت صافي، انت ناضي. كندير ليه باق باق كنطن، فهمتيني، كان هنا باش نمشي نضيع انا في 14 درهم جبتها بمجهودي. من الاول ما تعطيش ينقص الثمن حتى الاخر. كنتمنى الرسالة تكون وصلت. اللي بغى يخدم مرحبا به، كاينه الخدمه، ولكن ما تخدمش خدمة ديال الدل. ديما كنقول لكم احسب، احسب معلم وخدم، ديما احسب وخدم، ما ديش واخا يبان لك بنادم كيتلاقف بحال هكا وكيتخاطف. شوف راه واخا يبان كيتخاطف راه ما كيربحو حتى حاجه، راه احسبها انت، راه عندك الرباح انك دي واحد جوج كورسات في النهار بثمن اللي هو زوين وتريح، والله حتى رابح احسن منه هو. وغادي يبقى يحنقز منا، دي هذا ب 14، دي هذا ب 13، دي هذا ب 12، والله ما يجمع حاجة بالله. نحسبوها حنا حساب صغير، زيد vitesse، l'embrayage، كسيراتهم، ال volant، دور منا دور منا، عندك هذا عندك هذا، وقف هز هذا، حل الماله، ركبوا التومه، زيد فين غادا غادا هو، زيد باق حفاري، زيد شحال رابح، رابح جوج دراهم، زيد عاوتاني. ولا ندي واحد الكورسه زوينة بواحد الثمن اللي هو مثلا 4 دراهم مثلا وسط المدينة ولا 5، الا كنت غادي نمشي بعيد 3 دراهم ولا 3 دراهم وشويه، فهمتيني، 3 دراهم 3 دراهم وشوية مثلا، شي trajet اللي هو طويل زوينه، حيت vitesse واحد وغادي مرتاح، client واحد وغادي شاد مع السوم. اش نبقى نتلاقى هنايا؟ شي كاع انت طلع لك كورسه وطلب لي الثمن وما يقبلكش، ما تكعاش، ما تقولش لا لا راه واقيلا ما غنصور والو، وانت كاع لا تصور شي حاجه. اصبر، رزقك غادي يجي عندك، يجي رزقك مكتبو لك الله في السماء، رزقك يوصل لك يوصل لك، يا بهذا يا بلا بهذا، فهمتي، يا تقبل يا ما تقبلش، هذاك الشيء اللي مكتب لك الله سبحانه وتعالى غتصور غتصور. ومول 12 درهم مول 14 درهم واخا يطير يحرق السيعيه، داك الشيء اللي مقسم لي الله راه هو اللي غادي يدي. خدم بالعز ديالك وخدم قانوني وشوية عليك، فهمتيني، راه غتخدم مزيان. الا بقيتي مولف هذيك كبس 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 ولا طلع لك غتلاح في شي مشكل اللي ما لا يحمد عقباه، غتبقى غتصيد غتصيد. انا نقول لك راه تصيدوا قبل منك كيطيروا كاع مع الطيور وتصيد غير بهذيك السرعة ديالهم. راه السرعة في اي domaine راه صعيبة.